فيا ده؟ 3 اسابيع تفضلي مرميه كده اهو. حرام عليك يا شيخ طلعني. احمدك يا رب. يا عم حرام عليك. احمدك يا رب. يلا امك اللي قايله لك تدفينا صح؟ يلا يلا يا ولاد. تعالي يا ست انا اوريك. تعالي يا محمد انا بقول لك الوحات العين السخنه. تعالي بس. لا مش جاي. تعالي بس اقول لك انا حاجه. خش اتفرجي. الرمله ديت جايه من العين السخنه طازه حتى بص. ما هي سخنه عشان الشمس ضربه. لا بص لسه سخنه اهي شوفي. ما عشان الشمس ضربه فيها طول النهار. يا ست انت مش عايزه. لا مش انت مش عايزه تتحط عشان خاطر الروماتيزم. انت هتركبي عربيه وهتسافري وهيقول لك بنزين وهيقول لك غاز وهيقول لك وهتدفعي وهتقعي. انا دافع في ده فلوس كتير انت ما تعرفيش قيمتها. بس مش جاي من العين السخنه دي تضحك عليا. لا سخنه اسمعي كلامي. هو في هنا رمل. بصي انا بس هظبطك هنا اهو. انا هتعب شويه بس انت هتستريحي بعد كده خالص. بذمتك؟ امال ايه؟ والله امال انا جمال الصبر بس عليا. هظبطك انا اهو. اما نشوف. اما نشوف. هي هتاخدي هنا شويه. محمد حاسه بتقول على نفسي. ما تصوروش يا سما لما ادفن خالص. طيب محمد المراوح مش عارفه اتنفس. الرمل تقيل. انت فرحانه ولا كده؟ بس هظبطك انا اهو. محمد الرمل دخل في هدومي. يلا بقول لك ايه؟ حالتك بقى الشعر من الناحيه الشمال دي شويه والحته اليمين دي مبروده خالص. ايه محمد؟ ده بيخلص الحساب القديم والجديد. ايه قوي مش عارفه اتنفس. رايك انت بصي. لا ده الكرتونه دي مش عجباني. طيب استنى. تعالي ده حتى عمر يا بيحط. عمر اهدى. لا انا عايزه اقول فيه مش يلا يا عمر. مش ده انا يلا يا عمر. قوم سيبها بقى مع نفسك. خد بقى الحواجب من ناحيه الشمال. هي متسوى دي فيها ميه. انت مش عايزه جسمك يخف. بس سوى فيها ضغط. انت مش عايزه جسمك يخف. بس كده نفسي راح مش عارفه اتنفس. بحر اهو. يا محمد ده بقى طياره من الدنيا يا محمد. بحر اهوت يلا. هو انت تربه يا محمد؟ ايه اللي انت بتعمله فيا ده؟ 3 اسابيع تفضلي مرميه كده اهو. حرام عليك يا شيخ طلعني. احمدك يا رب. يا عم حرام عليك. احمدك يا رب. يلا امك اللي قايله لك تدفينا صح؟ يلا يا ولاد. صح امك اللي قايله لك. يلا يا ولاد. امك اللي قايله لك تدفينا. يلا يا ولاد سيبوها زي ما هي كده اهو. وربنا امك اللي موحيك عليا ومش عارف يا محمد. يا محمد مش عارفه اتنفس يا ولا يا بنت. مش عارفه اتنفس يا بنتكم. الحقوني يا عمر والنبي. ماما ادتك مصروف امبارح وركبتك المرجيحه ماما هموت. محمد الجروف نزل على ايدي. طب معلش محمد يخرب بيتك فيديو والله. الجروف سلخ ايدها هي. ايه الجروف سلخ ايدي يخرب بيتكم. محمد اف حركتك مش عارفه اخد. والله هسيبك وامشي. والله ما عارفه اخد نفسي. يخرب بيتك فيديو. والله هسيبك وامشي. الفيديو ده فكرة مين يا عم؟ رجلك فين؟ دي رجلي. طب افحر فين افحر هنا. انا هنا انت عبر حد غريب. انا هنا قومونا يا محمد. لو وقفتني معاك انت انا هعمل لك ايه؟ تعالي. انا هو انسان. هات ايدك. رايك؟ الحمد لله العظم اتصلح. العظم اتصلح كده؟ قالت ايه ده الانسان الرعاش ده وربنا. والله انت بتقول بنصح اي حد يجي العين السخنه. افرض ايه. اول زياره مجانه. اول زياره العين السخنه بتاعتنا مجانا. اللي عايز يجي اهلا وسهلا. لا انت بدك تروح بقى تستحمى بقى. يلا محمد مفيش تربه اوسع من كده. التربه دي ضيقه. انا قلبي اتقطع وصدري اتقطع. استنى بس عليا انا هظبطك هنا كده دي. انت هتعمل ايه؟ سيب بس كده اهو. انا مش هحلق.
مش يا راكبه. ست الصبر على انت، بص هظبطك هنا تظبطك كده. لا لا يا محمد، شعر ولا ده؟ محمد انت بهدلني يا محمد، مش مرتاحه. استنى مرة بس، ده فرصة وجات لي. يا ربي يا محمد انت هتموتي بعد الفيديو ده اصلا. صور يا ست. بس يا عمر، شيلها خالص. يا محمد مش عارفه كنت بس ضربني كتير. محمود يا راجل. ده انت طلعت عينيا. طب كنت سيبني عشان اعرف احاسبك. طلعت عينيا فرصة.